بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين. السلام عليكم ورحمة الله. نتطرق اليوم إن شاء الله تعالى إلى مبرهنات الحصر وطريقة العمل بها. الفرض الأول: A و B عددان حقيقيان، حيث A محصور بين 2 و 4 و B محصور ما بين -5 و -3. السؤال مطروح: عين حصر للأعداد التالية. أولا 2A زائد 1، ثانيا ناقص 3A زائد 1، ثالثا A زائد 1 مربع ناقص 2، رابعا 2 زائد 4 قسمة A زائد 1، خامسا 3 زائد 2 جذر كلي B زائد 10، سادسا A ناقص B حذاري. هنا احذر. هنا سابعا A في B كيف احذر، كاينة مشكلة هنا. ثامنا جذر A مربع زائد B مربع، و A في B قسمة A مربع زائد B مربع. هذه ثاني حذاري. كاينين دي بياج يا جماعة دوك نهضرو فيهم. شوفوا هنا جماعة، هنا في الدرس هذا باش محتمة تحفظ لنا المبرهنات من 1 ل 9، باش محتمة تحفظهم. اللي أكثر حاجة تهم هي طريقة توظيفهم. كي توظف كل مبرهنة عندها شروطها، ومش توظفهم هكاك برك بلا فهمة. ركز معايا مليح دوك تفهم بإذن الله الدرس هذا مليح. صح. المعطيات عندنا حنا A محصورة ما بين 2 و 4. ها المعطيات: A محصورة ما بين 2 و 4. ركز معايا. هنا المطلوب منك في السؤال الأول قالك عين حصر لي 2A زائد 1، 2A زائد 1. هنا جماعة في مبرهنات الحصر الأولويات هما كلش الأولويات. ركز معايا مليح. هنايا وشو الحاجة اللي قريبة لأ؟ اللي قريبة لأ اسكو 2 ولا الواحد 2؟ معناتها الأولويات هنا. شوف معايا المطلوب هو تعيين حصر 2A زائد 1. دي مثال افهموا قد دوك الامثله الاخرين كل تلقاهم يتشابهوا. هنا الاولويات يا جماعه هما كلش اولويات. انت باغي تلقى الحصه 2A زائد 1، تشوف الحاجه اللي قريبه لأ. هنا الاولويات ماشي محتمل تكتبها الاولويات. هنا لازم دير اضرب في 2 الساعه باسكو هي اللي قريبه لأ. نضرب في 2 نضرب في 2 ثم نضيف 1 ثم نضيف 1. هاكا الاولويات تاعك. كون دير خلاف هذا ما تخرجش. اضرب في 2 بعد ضف 1. سي صح. كاينه مبرهنه يا جماعه تاع الضرب باش ما يقالش ما يهمنيش لا تمسحها. هنا كي دير الضرب انت، هنا كي نقول لك تذكر، يعني نحتاج مبرهنه تاع الضرب بعدد، ونحتاج مبرهنه تاع اضافه عدد. هذا واش نحتاج، هادو انت اقرا عليهم بصح افهم مبرهنات بشروطهم، ما تخدمش بلا فهمه. اذا هنا واش يقول لك؟ إذا كان A أقل من B يعود A أصغر من B. هاك حاب تضرب أنت الأطراف مثلا في عدد معين، في عدد C، في عدد C. كون نضرب هنا الأطراف في عدد C هذا جماعة وتاع هذا وتاع هذا. هاك تسمى نوزعو عليهم في زوج. ما معناه؟ معناتها عندك احتمالين، يا إما تقول لي A في C تبقى أقل من B في C، هذه يكسره كيعود C تاعي موجب، كيعود C موجب. ولا تقول لي A ضرب C تولي أكبر، تصبح أكبر B ضرب C مثلا ما C أقل من صفر. وعلى النظر يا جماعة ديما قال ما فهمناش. أعطيني مثال. أنا مثال ما تحفظليش، ما فهمناش هكا بالنظري. دي مثال بسيط. قال مثلا 2 أقل من 3. مثلا هذه نقاط يا جماعة بمعنى نضرب الطرفين في، كون ضرب الطرفين في 2 ولا في 4، كون ضرب الطرفين في 4 تاع هذا وتاع هذا. 2 ضرب 4 ماذا نجد؟ 8. 3 ضرب 4 ماذا نجد؟ 12. 8 أخي أقل من 12، ثم تبقى المتباينات حافظة الاتجاه. شوف كون نقول هكا، عندي ندير نفس المثال 2 قل من 3، كون ضرب الأطراف في -4، ناقص 4 تاع هذا وتاع هذا. إذا هنا النتيجة -8 وهنا النتيجة -12. -8 يا جماعة هي اللي قريبة للصفر، وهي قريبة من الصفر، معناتها هي الكبيرة. معناتها الاتجاه هنا يتغير. معناتها الاتجاه هنا يتغير. هذا ما كان.
بالنسبة للإضافة جماعة، بالنسبة للإضافة دوكا عندي أ أقل من بي، كاينة مبرهنة تهضر على الإضافة. أ أصغر من بي، شوف معايا، أ أقل من بي. مثلا أنت حاب تضيف عدد سي بإضافة سي، كنزيد سي مثلا نزيدو هنا وهنا، ويهم السي موجب بلا سالب ميهمنيش. ماذا نجد أ زائد سي تبقى أقل من بي زائد سي، كاينة مبرهنة خلاف اللي تهضر على الأمر هذا وما فهمناش. أعطيني مثال. هنايا السي ما حددناش، قد يكون موجب قد يكون سالب. شوف معايا، نقول لك مثلا هاي 2 أصغر من 3 بإضافة زائد 5 للأطراف، إضافة 5 للأطراف. هنا ماذا نجد؟ 2 زائد 5 كم تساوي 7 و3 زائد 5 كم تساوي 8. المتباينة تحافظ على الاتجاه، قاعد تشوف بعينك وما قلتش خلاص احفظ. دي مثال آخر، هات نزيدو عدد سالب نشوفو تغير ولا ما تغيرش. ما تغيرش. مثلا نقولو 2 أقل من 3، كنضيفو لها ناقص 5، كنضيفو لها ناقص 5 نزيد نضيفوها هنا ونضيفوها هنا. ماذا نجد؟ 2 ناقص 5 وهنا 3 ناقص 5. ما نكتب والو، قول لي انت اسكو تغير ولا ما تغيرش. 2 ناقص 5 كم؟ ناقص 3. 3 ناقص 5 كم تساوي؟ ناقص 2. ناقص 3 ابعد على الصفر والناقص 2، معناتها الاتجاه يبقى هكا ما يصرا والو. مالا سجل معلومات، ثبت مليح المعلومات. هنايا عند الضرب برقم كيصدر الطرفين متباينة في رقم، لا عاد الرقم موجب ما يتبدلش، ولا عاد سالب تبدل لي. وبإضافة رقم يمكن إضافة رقم للطرفين، ما يهمش هنا الرقم في الإضافة موجب سالب ما تبدلش المتباينة، ما تبدلش المتباينة خلاص هذا ما كان. باش محتمل تحفظهم لي أنا بالأرقام وتعبر لي وكذا، أنا وظفهم لي بطريقة صحيحة والسلام، هذا ما كان. صح، هو فهمنا واش قلت؟ هاي جاوبنا على السؤال. أنا قلت لكم يا جماعة الأولويات ثم الأولويات. الحاجة اللي قريبة الأ هي اللي تعدي الأولى، كيما الأ هنا فاهم ضربها في 2، من بعد نزيدو لها 1، تقول نضيف 1 وتضرب في 2 هي ما تخرجش، هي ما تصلحش. هاي طبق واش قلت لك برك. إذا لدينا محصورة ما بين 2 وما بين 4. قال هنا نضيف نضرب عفوا نضرب في 2. هاي كي تضرب في 2 بكل يضربوا في 2 زي ما تولي النتيجة. سمح النتيجة هنا 4 هنا 2 هنا 8. الاتجاه يبقى هكا ما يتغيرش. وانت ديما ركز، شوف معايا ركز، ما ديريش تعود تغلط. هنا هل 4 أقل من 8؟ نعم 4 أقل من 8 صح. ومن بعد ورا هاي ديجا هنا العبارة 2 خرجت لنا. واش مازال خاصها 2 زيدني 1 برك، زيدني 1. قال نضيف 1، نضيف الواحد. كي نزيد واحد زيد لهم بكل، هذه بدات تولي 5. والعبارة هذه تصبح 2 زائد 1، والعبارة هذه واش تولي 9. الرقم عفوا واش يولي 9. سي بون. هاي النتيجة تاعك. هاك لقيت لي الحصر، هذا هو الحصر يا جماعة. هاك لقيت لي حصر تاع واش تاع 2 زائد 1. هذا أول مثال وأسهل مثال. كاينين لي بياج، بقى مركز معايا. المثال الثاني، هاتنا المثال الثاني إليك الخط. هضر معانا أولويات، خلينا من المبرهنات. ناقص 3 زائد 1. قول لي واش هو الحاجة اللي تعدي الأولى من الآخر. هاي الأولويات. الأ واش هو الحاجة اللي قريبة ليها؟ اسكو قريب ليها زائد 1 ولا ناقص 3؟ ناقص 3. الضرب هو اللي يعدي الأولى هنا. إذا هنا أضرب في ناقص 3، هذه الحاجة اللي تعدي الأولى. ومن بعد ضيف 1، من بعد زيدني 1 وخلاص وخلصت. هذه هي بعد الإجابة. بصح هذا هنا كي تضرب في 3 احذر بلا ما نصيك تغير الاتجاه، غير الاتجاه. هذا ما كان. هيا اوكي فهمنا. هاي المعطيات ديما تبدا خدمتك من هنايا، باسكو هنا الحصر دارات الأ محصورة ما بين هذه ديما ديرها معطيات. محصورة ما بين 2 و4. واش ندير؟ نضرب الأطراف في ناقص 3. كي نضرب في ناقص 3 يتحم بكل، بصح بدل لي الاتجاه. دوكا شوفوا يا جماعة، يا تبدل الاتجاه يا تبدل الأطراف، يا تغير الأطراف. حنا كبداية نبدلو الاتجاه حتى تعلمو. هذيك دا تولي ناقص 6. شوف معايا ناقص 6، وهذه ناقص 3 و3 في ناقص 4 كم تساوي ناقص 12. كلاش جامي قريس راح تخلي انت ناقص 6 أقل من ناقص 12. هي دي القريبة الصفر، هي الكبيرة. سمات ترتيب تاع الأعداد السالبة يترتب عكس ترتيب الأعداد الموجبة.
تسمى هنا الاتجاه يصبح يمين، يصبح يمين. ها سي بون. راح من بعد واش دير؟ زيدني واحد، ضيف واحد، نضيف واحد. بإضافة الواحد، بإضافة الواحد ماذا نجد؟ نجد واش راح نلقى؟ ناقص 6 زائد واحد كم؟ ناقص 5. أكبر تساوي ناقص 3 زائد الواحد أكبر تساوي ماذا؟ ناقص 12 زائد واحد كم تساوي؟ ناقص 11. ناقص 11 سي بون. القصة تاعك. تحب تزيد تعدل المتباينة تقدر تكتبها هكا. تقدر تكتبها هكا. القصة. نقدرو نزيدو نعدلو المتباينة نقراوها منا هكا، جبد تقراها بالعربية. هاك. روح منا في جيتي وقراها. تسمى تقول لي هكا ناقص 11 أصغر تساوي ناقص 3 زائد واحد ناقص 3 زائد واحد أصغر تساوي ناقص 5 ناقص 5. سي بون هذا ما كان. نعطيك طريقة ثانية هنا. هنا راه يعودو بدلو الأطراف خير. طريقة ثانية. كيفاش تخدم؟ نقول لدينا محصورة ما بين 2 و 4. هنا كيتضرب في عدد سالب بخي متباينة غير الاتجاه. انت واش تولي دير؟ غير الاطراف خير، بدل البلايص خير، بالدرجه بدل البلايص. هنا كنضرب في ناقص 3. راك معايا؟ نضرب في ناقص 3. شوف هكا بالك تجيك اسهل. هنا هذه 4 في ناقص 3 كم تساوي؟ ناقص 12. ما تكتبهاش على اليمين، كتبها من على اليسار. ناقص 12. وهنا ناقص 3 خليها في بلاصتها. ومن بعد 2 في ناقص 3 كم تساوي؟ ناقص 6 هي كانت مكتوبة على اليسار، كتبها على اليمين، تخرج المتباينة معدولة خاصة. و اسكو صحيح ولا غلط؟ ضغط على روحك. اسكو ناقص 12 قل من ناقص 6 نعم أم لا؟ قل من ناقص 6 ولا لا؟ نعم. غتخرج معدولة خاصة، تخرج معدولة خاصة. ومن بعد واش دير؟ زيدنا الواحد. ضيف الواحد. انتوما جماعة بروا ما ديروش النقاط هادو، وانا بنسهل لك. زيد واحد تسمى زيدو لهذا ولهذا ولهذا، بنسهل لك الفهم. هنا ناقص 12 زائد واحد كم تساوي؟ ناقص 11. أقل تساوي ناقص 3 زائد واحد أقل تساوي ناقص 6 زائد واحد كم تساوي؟ ناقص 5. هاي نتيجتك. زوج سطار لقيت النتيجة. خير من لا تبدل الاتجاه وزيد عاود عدل بدل المواضع وخلاص، تاع الأرقام وخلاص. بدل الأطراف وصاي. هذا ما كان. هكا تجاوبتني. هذا سي بون. هذا المثال هذا مليح. إليك الخط على حساب الشرح تاعي هذا. اهضر معايا أولويات. خلينا من المبرهنات. كي نحتاجو مبرهنة نحطو تذكر، ما نحفظو حتى حاجة. ثالثا عندي زائد واحد مربع ناقص 2. اهضر معايا أولويات الساعة وسهل الحال. هاي الحاجة اخدم بالحاجة اللي قريبة هي اللي تعدي الأولى. خدم هكا. وشو الحاجة اللي حداها بعد؟ تقول لي نورمالمون تقول لي زايد واحد نضيف واحد هي اللي تعدي الأولى. ومن بعد واش هو الحاجة اللي زايدة قريبة ليها؟ تربيع. ومن بعد واش هو الإضافة. يسمى هنا واش دير؟ هنا ضيف الأولويات، ضيف واحد. ومن بعد واش؟ ربع. ومن بعد ثم ضيف ناقص 2. كون ما تخدمش هكا ما تخرجش. هادو هما الأولويات. داكور. خلينا نضربهم لكم هنا خير. تجي خدمة مسخونة. شوف معايا. هاي نسمى الأولويات يا جماعة مش محتمة تخرجن في الورقة. مش محتمة. هاي الأولويات. أول حاجة قلنا ضيف واحد. ثاني حاجة ربع. آخر حاجة ضيف ناقص 2. كون ما تخدمش هكا ما تخرجش. باختصار شديد. درك أنا قاعد نشوف في مبرهنة جديدة. هذه تاع ضيف واحد قريناها قبيل. ضيف ناقص 2 موجب ولا سالب كيف قريناها. تاع ربع هذه معلومة جديدة. هذه عندنا مبرهنة التربيع. نروح نقراو عليها بها بشروطها. هاي كاينة مبرهنة التربيع. تابع معايا. مبرهنة التربيع. شوف معايا هنا. واش تقول لك المبرهنة هذه؟ تقول لك يعود أصغر من ب، أقل من ب، و و ب موجبان. كي تحب تربع واش راح يصير؟ ما يصير والو. تقول مربع تبقى أقل من ب مربع. دوكا ركز لي نتا الشروط. و ب كيعودو موجبين تربع ما يصير والو في بصح هذاني كي نقول لك أقل من ب و
أ و ب واش بيهم سالبان. سالبان كون تربع تبدل لي. كيف يعني بدل الاتجاه. نقول لك أ مربع أكبر من ب مربع. ما فهمناش، عطينا مثال خير. شوف معايا. كون نقول لك مثال كون نقولو عندي 2 أصغر من 3. كون تربع هادي 2 مربع وهادي 3 مربع. ما تحطوها له حسب الساعة. هادي واش هي 4 وهادي واش هي 9. واش رايك في 4 بارابول 9 أقل؟ 4 أصغر من 9 تسمى 2 مربع أقل من 3 مربع. كيعادو موجبين ما صرا والو، ربعنا ما صرا والو. راه تشوف كون يعودو سالبين. كون يعودو سالبين تربع تبدل لي. بقى مركز. كون نقول هكا ناقص 3 أصغر من ناقص 2. واش عندي ناقص 3 وناقص 2 خي سالبان. لاحظ هنا 2 و 3 واش بيهم موجبان. كيربعنا ما صرا والو. هنا حذاري ناقص 2 و ناقص 3 واش بيهم سالبان. دوكا انت كيتربع هنا واش راح نلقى؟ ناقص 3 مربع قارنها مع ناقص 2 مربع. ناقص 3 مربع 9 ناقص 2 مربع 4. هنا الاتجاه حتما راه يتغير، راح تخليها اقل 9 اكثر من 4. نسمى حتما الاتجاه راه يتغير. دوكا تقول لي هنا المبرهنه راه فاهمينها طريقه طلبيه. تسمى هنايا اهم المعلومات وقتها المتباينه تغيير الاتجاه كيتضرب في عدد سالب. لحد الان واش تعلمنا؟ تضرب في حال عدد سالب بدل لي. كون تربع السالبين تبدل لي. مازالت حاجه يا جماعه شكون اللي يعرفها؟ كيتقلب بدل. كاين 3 حالات. هنا الحالات الثلاث التي تغير فيها المتباين الاتجاه هي التربيع السالب، تربيع السالبين، والمعد القلب. داكور. نكتبها لكم هام جدا. الحالات الثلاث التي تغير فيها المتباين الاتجاه. واش نقول هنا الحالة الأولى الضرب بعدد سالب. داكور. عند تربيع السالبين. كون تربيع عددين سالبين. وكاينة الحالة الأخيرة دوك نشوفوها في المقلوب. كون تقلب داك تبدل لي. صاي سيبو فهمنا. نروح نخدمو المثال هذا. قلنا محصورة ما بين 2 و 4. تبع الأولويات برك. محصورة ما بين 2 و 4. نضيف واحد. نضيف الواحد. ماذا نجد؟ هنا نجد 3 زائد 1. وهنا ماذا نجد؟ 5. ومن بعد نربع. واش رايك في الطرفان هنا؟ خي موجبان تسمى ما يصرا والو. هنا نربع ونحافظ باش محتمل تكتبها. ونحافظ على الاتجاه لأن الطرفان موجبان. واش بهم موجبان. هنا باش محتمل تكتب هذه الكل كاع مربع وخلاص. على بالك واش دير. 3 مربع أقل تساوي زائد 1 مربع أقل تساوي 5 مربع. إذا هنا 9 أقل تساوي زائد 1 مربع أقل تساوي ماذا؟ 25. ختاما نضيف ناقص 2. كي نضيف ناقص 2 يا جماعة نغير ولا ما نغيرش؟ أو كتبتها لكم بالذمة. كي تضرب فيه حاجة سالبة بدل. كي تزيد حاجة سالبة ما يصرا والو. هنا نضيف واش نزيد؟ ناقص 2. ما كانش نطرح يا جماعة. شوف ما كانش الطرح في المتباينات وما كانش القسمة. ديما نقول نضيف وما كانش نقسم نضرب في المقلوب. كيزيد لي ناقص 2. 9 ناقص 2 بالتفاصيل. 9 ناقص 2 أقل يساوي زائد 1 مربع ناقص 2 أقل تساوي 25 ناقص 2. تسمى ناقص 2 الأطراف الثلاث. النتيجة 7 أقل تساوي زائد 1 مربع ناقص 2 أقل تساوي ماذا؟ 23. صايب. خلصت. سي بون. هادي فاهمينها طريقة طبيعية. دوكا الصح
قال اقتنعنا باللي المبرهنات حصل الاولويات هما كلش. هاي اليك الخط باش تصاور المعلومات في رايك. جاوبنا على هذه. المثال الرابع هذا ثاني رائع. هايا اليك الخط. المثال الرابع. شوفوا يا جماعه المثال الرابع لا تساهموها مليح وباه تلقى الاولويات وما تغلطليش. شوف معايا المثال الرابع هو 2 زائد 4 على زائد 1. هكا قادر تغلط وقادر ما تلقاهاش. هي من الاحسن كتبها هكا 2 زائد 4 في 1 قسمة زائد 1. هكا نورمالمون متأكد، انا متأكد بلي ما تغلطناش. الا كان تبعت معايا من الاول ومركز معايا راك ما تغلطش. هيا حكي معايا اولويات، خلينا المبرهنات. هضر معايا بالوقت الاولويات. شنو الحاجه اللي تعدي الاولى؟ هذيك الخط. انت انا كيف فهمت وقلت لك الحاجه اللي حداها هي اللي تعدي الاولى. هاي الحاجه الاولى واش ندير؟ نورمالمون تقول لي نضيف واحد، نروح عندك الحق نضيف واحد، زيد ومن بعد واش هو؟ تقول لي دوكا نقلب هنا كاينه مبرهنه تاع واش؟ تاع المقلوب. دوك نقراو عليها. ومن بعد واش هو؟ من بعد اضرب في 4 وختام واش هو؟ ضيف 2. وكون ما تختارش الاولويات هادو اي ما تخرجلكش، لازم دير هك. ضيف واحد اقلب ضرب في 4 وزيد 2. دوكا كاينه حاجه جديده، سمعنا كلمه جديده، المبرهنات هذه تاع نقلب هذه. عطينا المبرهنات صح نقراو عليها. مبرهنات تاع المقلوب يا جماعه باختصار. شوف كي يعودوا موجبين تقلب بدل، كون يعودوا سالبين تقلب بدل. وهذا ما كان تسمى بصح الاطراف تسمى لازم يكونوا يا موجبين يا سالبين. حذاريه تولد المبرهنات يا جماعه قراهم بشروطهم باش ما تتكلاش خلاص. دونك انت لهنا تذكر مبرهنات المقلوب هذه، مبرهنات المقلوب. تبع معايا تنقلب كي نقول لك وبي هنا من نفس الاشاره، يعني موجبان تماما وسالبان سالبان تماما. إذا كان أقل من ب فإن واحد على أكبر من واحد على ب. سي بون. عطينا مثال مفهمتش. هاي عطينا مثالين. مثلا 3 خي قل من 10. كون تقلب انت واش راح تلقى؟ 1 على 3 خي الثلث خي كثر من العشر. 1 على 3 كثر من 1 على 10. وكون نقولوا العكس، كون نقولوا بالسالب ناقص 10 أقل من ناقص 3. كون تقلب 1 على ناقص 10 راح تلقاها أكبر من 1 على ناقص 3. معناتها هذه راح تكون أقرب للصفر. نحط لك هنا حذاري. علاه قلنا موجبان تماما وسالبان تماما؟ أو باسكو يعودوا مختلفين في الإشارة. أي غلط كون تقلب غلط. شوف معايا كي نقول لك هنا ناقص 3 خي قل من 10. هذا ولا يعني هذا باسكو سالب وهذا موجب. ولا يعني 1 على ناقص 3 أكبر من 1 على 10. على هذيك كان كيتقرا المبرهنات وعندك مرخص فيه كلش. قراهم بشروطها مفهمها ماهوش تخدم هكاك برك، ما تخدمش هكاك برك. اتونسيون راك طايح في لي بياج. كفايه حاجه سالبه ما كتاش حاجه سالبه اكثر من حاجه موجبه، ما كاينش منها هذه. هنايا يكونوا يا موجبين في زوج يا سالبين في زوج. كيعودوا مختلفين ما تصلحش بس ما توظفش المبرهنه. هيا بيان فهمنا. هاي جاوبنا على السؤال. واش عندنا الأ كتبوها من الأخير. هاي المعطيات تاعك محصورة ما بين 2 و 4. اختار الأولويات. هاي نضيف واحد كيزيدني واحد واش راح يصرى؟ واش راح تلقى يعني؟ نجد 3 أقل يساوي زائد واحد أقل يساوي ماذا؟ 5. هنا ثاني يا جماعة كي تقلب تحب تبدل الاتجاه، تحب تبدل الأطراف، بدل الأطراف خير، بدل البلايص خير. يعني هذه جيبها هنا وهذه هاتها هنا، خير وخير. هنا نقلب، راني نكتب لك نقلب ونغير الأطراف. ما تقلش في الاتجاه. هذه 5 هبطها هنا تولي 1 على 5. وهذه 3 تولي هنا 1 على 3. أبار اللي في النص يتقلب يبقى في بلاصتو. هذا مكان. اتجاه خليه هكا. هذا مكان خير صح.
واحد كيتقسم على 5 خيقل من واحد كيتقسم على 3. هذا ما كان. نروح نضرب. دوكا نضرب في 4. نضرب في 4. حذر يا جماعة. ها كنضرب هنا في 4. 4 هي مش 9 1 و 9 3 ولا درنا الكارثة هذه. الربعة هذه هي تلبسط فقط. احذر. اتونسيون. هاي وكيضرب في 4. 4 موجبة ما تبدليش. اسمع نسها. 4 على 5 أقل يساوي 4 قسمة زائد 1 أقل يساوي ماذا؟ 4 قسمة 3. سي بون. هاي بدات تظهر العبارة. واش مازال خاصني 2. نضيف 2. نضيف 2. كيزيد هنا 2 زيدوا لهذا ولهذا وهذا. وهنايا الكارثة الثانية تاع التلاميذ بعض مش كامل. هنا 2 ما تقدرش تجمعها طول مع 4 تقول لي 4 زائد 2 6. ما ديرش الأخطاء هذه. واحد المقامات هذا وكسروا هذا على الطبيعي. هذا عندنا تقدر على الطبيعي ما يتجمعوش. هنا لازم توحد لهم المقامات باش تجمعهم. اتونسيون تقدر تستعين بالآلة الحاسبة. صاين. هيا رجع نلقى 4 على 5 زائد 2 أقل تساوي 2 زائد 4 على زائد 1 أقل تساوي 2 زائد 4 على 3. ساعات بعض التلاميذ هذه الإجابة بكل يجيبها لك صحيحة. والأخطاء وين صار هنا في التوحيد تاع المقامات كاين اللي عنده مشكل. دوك نعطيك فكرة. خدم بالآلة الحاسبة باش تحققها. هنايا المقام هنا جماعة. هنا 5 بصح هنا المقام 1. هنا ثاني كيف المقام 1 ما تقدرش تجمعهم طول حذاري. هاي اضرب فيها 5 وقسم عليها. ماذا نجد؟ 4 على 5 زائد كون نضرب هنا في 5 ونقسم عليها تولي 10 تقسيم ماذا؟ تقسيم 5 أقل تساوي 2 زائد 4 على هذه خليها كيما راهي باسكو اللي بدا ليه هكا على زائد 1 زيد أقل تساوي ماذا؟ نفس الشيء. اضرب في 3 وقسم عليها. النتيجة واش راح تولي؟ 6 على 3. 6 على 3 زائد 4 قسمة 3. ختاما ماذا نجد؟ 14 على 5 أقل تساوي 2 زائد 4 على زائد 1 أقل تساوي 10 قسمة 3. 10 قسمة 3. شوف هنا باه ما تضيعولناش النقط تاع جماعة كيما نوصيكم ديروا برك. شوف معايا. احذر توحيد المقامات. شوف نحل لكم المشكل هذا. لا ننسى تقدر تستعين بالحاسبة. واش دير للتحقق؟ للتحقق مساحة النتيجة. عندي 4. شوف معايا 4 على 5 هذه كنضيفو لها 2. كيفاش تكتبها انت بالحاسبة؟ هذه بالحاسبة اكتبها هاك. كيفاش توحد المقامات بالحاسبة؟ اكتبها هاكا 4 تقسيم 5 زائد 2 واضغط تساوي ومن بعد شيفت ا بي سي. شيفت اشفع على هذه شيفت ومن بعد ا بي سي تجد تخرج لك النتيجة وحدة خالصة. سما كنت غلط نقول لك بلي غلطت. هذه هي. تجد الكالكولاتريس صافيشيها لك هكا 14 هكا 14 زيد سلاش 5. هذه واش معناتها؟ معناه 14 قسمة 5 قسمة 5. هذه هي. سي بون. نروحو فهمنا كيف هنا ثانية. كيف هنا بالنسبة لهذه 2 زائد 4 على 3 نفس الشيء. تحب تجربها. كون نقول 2 زائد 4 تقسيم 3 نضغط تساوي ومن بعد شيفت ا بي سي تخرج النتيجة وحدة خاصة. ا بي سي ماذا تجد 10 على 3. تلقى 10 على 3 تجد 10 قسمة 3. فوالا سي بون. المثال الأخير. المثال الأخير الخامس. عندي 3 زائد 2 جذر ب زائد 10. 3 زائد 2 جذر ب زائد 10 زائد 10. شوف معايا هنا. نهضروا على الأولويات يا جماعة. دركا حذارية الحاجة الجديدة لهنا هو قاعد يخدم بالبي ومقاعدش يخدم بالأ. اتونسيون تسمى المعلومة تاع البي هذه هاتها. وبدل لك يسول لك تسمى في المعطيات هنا. في المعطيات مد لي بي محصورة ما بين
ما بين ناقص 5 وناقص 3. هاي وهذا مطلوب. قال لي حصرا 3 زائد 2 جذر ب زائد 10. هضروا معنا الأولويات يا جماعة، وقلنا خلينا من البرهانات الأولويات. هاي فكرة وحدة قاعد تخدم بها الأمثلة كامل. قلنا الأقرب للبي هو اللي يعدي الأول، الأقرب للبي هو اللي يعدي الأول. هاي شو الحاجة اللي حدا البي؟ هاي البي، شو الحاجة اللي حداها؟ 10. زيدني 10، ومن بعد واش هو؟ اجدر لي، اجدر، ومن بعد خرج لبرا خلاص. اجدر. هادي مبرهنة، هاي جات مبرهنة جديدة. هادي دوك نهضرو فيها، ومن بعد أضرب في 2 نعرفوها، أضرب في 2 ومن بعد نضيف 3. هادي ثاني نعرفوها، نضيف 3. تسمى المبرهنة الجديدة هادي تاع الجدر، لا غنقراو عليها. هاي مبرهنة الجدر. ركز. مبرهنة الجدر كيعود عندك انت وقتها تقدر تجدر، وقتها تقدر تجدر كيعود العددان طبيعيان. كيعود عندي أ و بي، عددان طبيعيين نسمى موجبان. أ و بي عددان موجبان، عفوا موجبان. ركز معايا. كيعودوا الأ و بي موجبين تقدر تجدر. كنقول لك إذا كان أ أصغر من بي، ما معناه؟ معناتها جذر أ أقل من جذر بي، أعطيني مثال ما فهمناش. دير مثال. شوف كنقول لك أنا 9، هاي 9 خيقل مثلا من 16. 9 أقل من 16 كون تجدر راح تلقى جذر 9 تبقى أقل من جذر 16. علاه؟ باسكو جذر 9 قدا تساوي 3. جذر 9 أي 3، هذه نتيجتها 3 وهذه نتيجة تحاكم 4. 3 صح يقل من 4، 3 أقل من 4. سما كي تجدر ما يصرا والو، تقدر تجدر. المهم ضمن لي برك بلي الطرفان تاعك موجبان. هنا حذاري وما تقدرش تجدر حاجة سالبة. كون تجدر حاجة سالبة هاي الكالكولاتريس هي تطفالك. يعني هنا الكتابة هذه تاع جذر ناقص 3 كتابة واش هي ممنوعة. هذه كون تخدمها بالكالكولاتريس راح تخرج لك مات ايرس، ما تطفى. تسمى الكتابة هذه غير ما كان الناس تكتبها، هذه ما كان الناس تكتبها. اتونسيون فقط. هاي 12 إليك الخط. هايا واش عندي؟ عندي بي محصورة ما بين ناقص 5 وناقص 3. قلنا الأولويات. نضيف 10، نضيف زيدنا 10، زيد لهم بكرة 10 ما يصرا والو. 10 ناقص 5 تصبح 5، وهذه بي زائد 10 وهذه 7. 10 ناقص 3 فيها 7. هذه بيان. نجدر خي الأطراف هاك قاعد تشوف، خي الأطراف هذه خي موجبة، هذا موجب هذا موجب. تسمى نجدر نحافظ على الاتجاه. ماذا نجد؟ هنا جذر، هنا جذر، وهنا جذر. جذر 5 أقل يساوي جذر 10 زائد بي، ولا بي زائد 10 وجذر 7. نحافظ على الاتجاه ما يصرا والو. ومن بعد قلنا أضرب في 2. أضرب في 2. نضرب في 2. كتضرب في 2 نضرب فيهم كامل تولي هكا 2 جذر 5 أقل تساوي 2 جذر 10 زائد بي أقل تساوي 2 جذر 7. بيان. ختاما نضيف 3. نضيف 3. نضيف 3. 3 زائد 2 جذر 5 أقل تساوي 3 زائد 2 جذر 10 زائد بي أقل تساوي 3 زائد 2 جذر 7. حذاري هذه النتيجة تبقى هكا يا جماعة. نعطيكم الأخطاء تاع الأولاد. حذاري هنا جماعة 3 زائد 2 جذر 5 أي ما تساويش 5 جذر 5. أو ما تقدرش تجمع هذا مع هذا، هذا مع هذا ما يتجمعوش. هذا عد أصم، هذا متعلق بالجذر، تسمى مضروب في الجذر. 2 جذر 5 هنايا راك ما تقدرش تجمعها مع الطبيعي. عد حقيقي والله عد فيه جذر ما تقدرش تجمعه مع الطبيعي. نفس الشيء هنا ثاني 3 زائد 2 جذر 7 كيف أي ما تتجمعش. 3 زائد 2 جذر 7 أي ما تساويش 5 جذر 7. أطونسيون خليها هكاك ما تتجمعش. هذه ما تستعدلش تبقى هكذا. هذا ما كان. سي بون توقفوا هنا. نلتقي في الحصة القادمة في أمان الله. السلام عليكم ورحمة الله.
بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين. السلام عليكم ورحمة الله. نكمل مع مبارهة الحصر. نتطرق اليوم إن شاء الله تعالى إلى مشكلات لها مخرج. أ و ب عددان حقيقيان، أ محصورة بين 2 و 4 و ب محصورة ما بين ناقص 5 و ناقص 3. عين حصر الأعداد التالية: أ ناقص ب، أ ناقص ب. هنا جماعة شوف، هنا الطرفان هنا موجبان وهنا الطرفان سالبان. أول معلومة ما تقدرش تجمع كي يعودوا عندك طرفان موجبان وطرفان سالبان، هذه الأولى. والحاجة الثانية، وما كاينش الفرق في المبرهنات. تقول له ما كاينش الفرق في المبرهنات. شوف معايا، كاين الجمع ما كاينش الفرق، هذه مشكلة رقم واحد. قال لك عين حصر تاع أ في ب. في الضرب يا جماعة، في الضرب طرف لطرف، تقدر تضرب طرف لطرف بصح في حالتين، كي تعود الأطراف يا موجبة كامل يا سالبة كامل. كيما هنا عندي مشكلة، هذه مشكلة، هذه مشكلة. هذه على هذيك سبت المرة اللي فاتت ساليها حذاري. هنا احذر، أنا سالي احذر، كاين فخ، يوجد فخ. هنا أ مربع زائد ب مربع، هذه سهلة، نزيدو لها جذر. نزيدو لها جذر، باو لي المثال مليح، سي بون، أوكي. المثال رقم 9، المثال رقم 9 ها مكتوب هنا: أ في ب على أ مربع زائد ب مربع. كيف كاينة مشكلة. ختاما 4 أ ناقص ب على أ ضرب ب. ركز معايا مليح. دوكا كيف نديرو يا جماعة الحصر تاع أ ناقص ب؟ أنا قلت لك ما كاينش مبرهن، ما عندكش الحق دير الفرق. يعني ما تقدرش دير هكا: الأ محصورة ما بين 2 و 4 والبي محصورة ما بين ناقص 5 وناقص 3. دير هكا طرف لطرف، ما كاينش من هذه. شوف معايا، ما تقدرش تقول هذا ناقص هذا، قلت هذا ناقص هذا، قلت هذا ناقص هذا. الإجابة هذه راهي كارثة، دايره هنا تخرج كان 7، هنا ثاني تلقى 7، ولكن ما عندكش لو دروا دير الفرق. هذه باختصار شديد. عندي لو دروا ندير الجمع. واش ندير دوكا هنا؟ واش تقدر دير؟ تقدر هذه اضربها في ناقص 1 ومن بعد جمع. اضرب في ناقص 1، ناقص 1 وتاع هذا وتاع هذا وتاع هذا. دونك الان خليوها كيما راهي. شوف معايا باش تجي الاجابه متقونه. السطر الاول ماناش راح نخدمو هنا. ا محصوره ما بين 2 وما بين 4. هنا كنضرب في حاجه سالبه، خي نبدل المواضع، نبدل البلايص بالدرجه. هذه ناقص 3، هذه ناقص 3 في ناقص 1 تساوي 3، اكتبها يسار. ناقص 5 في ناقص 1 تخرج 5، اكتبها يمين. وهذه ناقص ب تقعد في بلاصتها، ناقص ب. واش رايك؟ الاطراف هنا جماعه، الاطراف راهي بكل موجبه، يمكن الجمع طرف لطرف. خي الاطراف هنا خي بكل موجبه، كاع تشوف هادو موجبين وهادو موجبين، تقدر تجمع طرف لطرف. كاين مبرهنات حكى الامر هذا. هنا بالجمع طرف لطرف نجد، تقدر تكتبها بالجمع طرف لطرف. ماذا نجد؟ 2 زائد 3، 2 زائد 3 أقل تساوي أ زائد ناقص ب أقل تساوي 4 زائد 5. إذا هنا 5 أقل تساوي أ ناقص ب أقل تساوي ماذا؟ 9. النتيجة تاعي. لقينا الفرق، بصح ما درناش طرف، خدمنا الذكاء. ضربنا هنا في الناقص ومن بعد جمعنا نورمال. المهم انا قلت لك الحصر تاع الفرق والسلام. وديما تاكد اخي 5 اخي قل من 9. غلط على روحك، بصح انا وصيتي ديما شوف قارن الطرف هذا اليسار مع الطرف الايمن. غلط على روحك، سيق بديك غلط تصلح والسلام. هذا ما كان روحو كيف فهمنا. بالنسبه لهذه، بالنسبه للجداء، حصر الجداء. هذا هنا الحل. حطوا العناوين. هذه حصر 6 الحصر تاع أ ناقص ب. دركا العنوان السابع: حصر الجداء، حصر أ في ب. هكا باش تجي منظمة. هاي هنا ثاني كاين مشكل يا جماعة. هنا حصر أ في ب وما عندكش الحق دير الضرب طرف لطرف، وهادو مختلفين. ونتقرا مبرهنات الضرب طرف لطرف. شوف معايا نقراو عليها. كاينة مبرهنة، كاينة مبرهنة الضرب طرف لطرف. مش شرط تكون حافظ الرقم صحة. دوك نعطيك انا نص صحة. واش يقول لك المبرهنة هذه؟ تقول لك الأ والبي والسي والدي. أ بي سي دي هذه من نفسها، أعداد من نفسها، الإشارة من نفس الإشارة. عملكش معناتها هي موجبة، يعني إما موجبة
إما سالبة باختصار، يا موجبة بالكل يا سالبة بالكل، ما يكونوش مختلفين. واش يقول لك؟ يقول لك كي تعود أ أقل تساوي بي و سي أقل تساوي دي، إذا كان حاب دير الضرب طرف لطرف دير على راك الضرب. أ في سي تبقى أقل تساوي بي في دي، بي في دي. هنا هادو في حالة أ بي سي كيعودو موجبين، في حالة في 4 موجبين. دركا كون نقول لك أ بي سي دي يكونو سالبين، ها واش راح يصرا؟ أ أقل يساوي بي، سي أقل يساوي دي، أقل يساوي دي. هنايا والأعداد الأربعة واش بها سالبة، كيعودو سالبين دير الضرب على راك ثاني تقدر أ في سي بصح تو دي أكبر وتساوي بي في دي، بي في دي تعكس الاتجاه. هاد الأمر هذا نفرغ منه. حذاري وتعود الأعداد مختلفة في الإشارة، إذا كانت أ بي سي دي مختلفة في الإشارة لا يمكن الضرب، لا يمكنك الضرب. احذر احذر إذا كانت أ بي سي دي مختلفة في الإشارة لا يمكنك استعمال المبرهنة، لا تستعمل المبرهنة، ما تقدرش تخدم بها، ما عندكش ضربة، تسمى ما عندكش رخصة استخدام المبرهنة باختصار شديد. صح اوكي. أعطينا مثال لاش شرحت مليح مفهمناش. مثلا 2 أقل يساوي 3 تثبتها هكا خير، و4 أقل يساوي 5 دير الضرب تاش وشوف بعينك. هاي 2 في 4 2 في 4 تبقى أقل تساوي 3 في 5. هكا تفهم بالسيف. هادي واش هي 8 وهادي واش هي 15. وروح هادي دركا فهمناها. وكون نقول لك ناقص 3 أقل تساوي ناقص 2 ناقص 5 أقل تساوي ناقص 4 كون دير الضرب شوف ترى اسكو تبدل ولا ما تبدلش. هذا في هذا خيخرج 15 وهذا في هذا دا يخرج لنا 8 راح تخليها أقل أكيد راح تدور. هاي تعكست سي بون. كيعودو مختلفين في الإشارة ما نحكيوش فيها خلاص. هذه ما عندكش ضربات بالمبرهنة وما تحكيش عليها نهائيا. هذا ما كان. روحوا فهمني. هاي الآن جاوبني هاني فهمت. دكتور جاوبني على السؤال. محصورة بين 2 4 وعندي بي محصورة ما بين ناقص 5 واش تاني ناقص 3 ناقص 3 إليك الخط. هاي يا جماعة هاي كيف تلقى حصرتها أ في بي ما عندكش لي ضروة لهنا. هذا موجب سالب هذا واش تلاحظ هادو ها موجبين وهادو واش بيهم سالبين هادو سالبين. تسمى ما عندكش الحق تستخدم المبرهنة وكفاية مالا قاعد يطلب لنا في الجودة. كيف طرا علينا السؤال هذا. هاي خدم بذكاء كيما خدمت قبيل. ما المفروض واش تقول لي نضرب هذه تضرب فيها في ناقص وتخرج على روحها ناقص. هنا دوك نحيوها معناتها انايا نضرب المتباينة 2 نضرب المتباينة 2 في ناقص 1 بدل البلايص بيان سور. نضرب في ناقص 1 واش راح تلقى؟ الأولى تبقى كيما راهي مانيش راح نخدم هنا. عندي هنا 2 وهنا واش عندي 4 كيطلب هنا في الناقص. هادي تصبح 3 وهادي تصبح 5 وهادي ناقص بي. دركا انسى هل الأطراف دركا الأربع موجبة. نعم واش تلاحظ الأطراف دركا الأربع أصبحت موجبة. هنا بالضرب طرف لطرف. اللي في النص يا جماعة سالب على روحو. هو اللي يهمونا الأطراف ما يهمونيش أنا اللي في النص سالبين موجبين ما يهمنيش. أنا يهموني الأطراف بالضرب طرف لطرف. ماذا نجد؟ واش راح نلقى؟ 2 في 3 2 ضرب 3 أقل تساوي أ ضرب ناقص بي أقل تساوي 4 ضرب 5. إذا 6 أقل تساوي أ ناقص بي واش معناتها ناقص أ في بي أقل تساوي 20 أقل تساوي 20. نروح أوكي. دوك أنا بصح قلت لك قال لي حصرتها أ في بي حصر أ في بي. ها السؤال تسمى الناقص هادي لازم تنحيها. هي زيد ضرب في الناقص نضرب في ناقص 1 نضرب في ناقص 1. يعني هنا جماعة باه ما تخلطوش الأطراف هادو كامل في 4 يكونوا يا موجبين يا سالبين باه دير الضرب. ومن بعد هذيك من بعد كيتعدل يخرجوا سالبين ولا يخرجوا موجبين ما يهمكش تا ما يهمكش انت. رخص استخدام المبرهنة هذه تاع الضرب لازم الأطراف في 4 يا موجبة يا سالبة. تسجلها هكا في مخك وخدم بها سي بون. هاي هادي
ضرب ناقص واحد تصبح ناقص 20. هادي ناقص 6 واللي في النص واش تولي أ في بي. هي محصورة ما بين ناقص 20 وناقص 6. هل ناقص 20 صح أقل من ناقص 6؟ نعم. صاي أطل النتيجة تاعك تدير علامتك. صاي هذا ما كان. كما يهمونيش أنا في النتائج ما يخرجوا هادو سالبين نورمال. راني قلت واستعاودت الأطراف في 4 لازم يكونوا موجبين لا سالبين باين. نوض في المبرهنة بصح في النتيجة يخرجوا سالبين يخرجوا موجبين ما يعنينيش ما يهمنيش. هذه هي سي بون. فهمنا المشكلة هنا وفهمنا المشكلة هنا. اوكي داكور. زدنا المثال رقم 8. المثال 8 راني نحتاج نحصر تا أ في بي هذاك نحتاجو. صح. هاي هذا ساهل هذا نورمالمون تلقاوه. حصرنا دوكا حصر. نكتب العنوان هنا خير. حصر جذر أ مربع زائد بي مربع. ركز معايا ها المعطيات هاي في الطبيعة يا جماعة فكرونا وكتبت غير متباين الاتجاه في 3 حالات. تضرب في السالب بدل تقلب بدل تربع السالبين بدل تربع السالبين بدل. باختصار شديد هكا قريناها الخطرة اللي فاتت. هيا اوكي. هاي دوكا مربع هايا هذا مربع 4 وهذا واش مربع وهذا واش 16. ربع لي هذا مسالبين اطونسيون هذيك دات تربيع صحة 9. هذه مربع بمربع هذه مربع كنت تساوي 25. غلط على روحك نسى ديما كيما وصيتك. اسكو هذا 4 أقل من 16؟ نعم مسماك صحيح. اسكو 9 أقل من 25؟ نعم صحيح. ما نسيت ما بدلتش نسيت على هضرتي تصفيق بلي غلط. ما حطيت هنا 25 هنا تخرج لك 9 عاود عكسها غلط عاود عكسها. سي بون. هل يمكن جمع الأطراف طرف لطرف؟ نعم. بس الأطراف في 4 موجبة نجمع طرف لطرف. ماذا نجد؟ 4 زائد 9 أقل تساوي أ مربع زائد ب مربع أقل تساوي 16 زائد 25. هذه النتيجة 13 أقل تساوي أ مربع زائد ب مربع أقل تساوي ماذا؟ 41. هاي واش رايك؟ ديما تأكد كيما وصيتك. هل 13 أقل من 41؟ نعم تم عملك صحيح. دوكا الخطوة الأخيرة اجدر نجدر ماذا نجد؟ كي نجدر واش راح نلقى؟ ما يصرا والو. جدر 13 أقل تساوي جدر أ مربع زائد ب مربع أقل تساوي جدر 41 وهو المطلوب. ننسى المثال هذا ما فيهش مشكلة لا توجد مشكلة هنا. اوكي. مثال 9 حذاري فيه بياج اتونسيون. خدمنا حاجة تشبه له. شكون اللي يقول لي الأولويات؟ هضر معايا بلغة الأولويات. هاي حصرة حصر ضرب ب قسم أ مربع زائد ب مربع. هذه يا جماعة كفهم جيد. نقول أ في ب في 1 على أ مربع زائد ب مربع. لقى لي الحصر هذه تكافئ هذه تكافئها. اسكو الحصر تاع أ في ب عندك؟ عندي. واسكو الحصر تاع أ مربع زائد ب مربع عندك ديجا خدمتو ديجا هي عندي سما هادو ديهم طولك برهنت عليهم. دوكا هنا واش تقول لي؟ قول لي نعلم ان حطها مشغول معطيات. نعلم ان والله برهنا سابقا كيما حبيت. أ في بي شوف واش عندك أ ضرب بي محصورة ما بين ناقص 20 وناقص 6 واش ثاني؟ عندي الحصر تاع أ مربع زائد ب مربع. هذا الحصر تاعو واش هو؟ 13 و41. هاي بالك الخط كيما وصلت ولا طيح في البياج. هاي كي نقلبو يا جماعة كون نقلب شوف معايا كون نقلب هنا خير راح نلقى 1 على أ مربع. نلقى هادي 1 على أ مربع زائد ب مربع. بصح هل يمكن تضرب طرف لطرف؟ هي الأطراف هي مختلفة هنا. هي مختلفة هنا في الإشارة. معناتها انت هنا واش دير؟ انت حضر
هادي لازمها تضرب في ناقص واحد. علاه؟ باه يكون عندي الحق ندير الضرب طرف الطرف، فكنا نضرب فيها كبير كما خدمنا هذه تشبه لها. وهنا واش دير؟ اقلب، وهنا اقلب وخلص بعد نهاية. هاي كي ضرب في الناقص هادي تولي 6 أقل تساوي ناقص ضرب ب أقل تساوي 20. ها ولا الطرفان موجبان. الناقص هذه متسميش سالبة على روحها عندي فيها. أقلبها هنا كي تقلب بدل الأطراف، بدل الأطراف. 1 على 41 أقل تساوي 1 على مربع زائد ب مربع أقل تساوي 1 على 13. صاي. هلا يمكن الضرب طرف لطرف، نتا نشوف ديما الأطراف كيما هنا. هنا بلي ما حبيتش ندير الضرب طرف لطرف باسكو عندي مشكل، حتى ضربنا في الناقص باه درت الضرب تاعي. هنا راني بريباري صور روحي ديجا. هاد الأطراف في 4 راهي موجبة، تسمى يمكن الضرب طرف إلى طرف. قال بالضرب طرف لطرف نجد. واش راح ندير؟ 6 في 1 على 41، معليش نكتبوها هكا باش تفهمو. 6 في 1 على 41 أقل تساوي ماذا؟ أقل تساوي ناقص في ب في 1 على مربع زائد ب مربع أقل تساوي ماذا؟ 20 في 1 قسمة 13. سي بون. هيا وزادت خطوة برك. ركز. إذا 6 قسمة 40 أقل تساوي ماذا؟ ناقص ضرب ب على مربع زائد ب مربع أقل تساوي 20 قسمة 13. مازالت لي المشكلة هذه تاع الناقص، هو ما بدليش ناقص لهنا. لاحظ ما بدليش ناقص، كاينة في ب هي هضرب في الناقص. نضرب في ناقص واحد وزيد عاود بدل الأطراف. هذه هنا تصبح ناقص 20 قسمة 13. هذه ناقص 6 قسمة 41 وهذه اللي في النص ضرب ب قسمة مربع زائد ب مربع وسي بون. وإنسان صاي. هذا ما كان. فاهمين يا جماعة؟ هيا ختاما المثال 10. مثال 10 4 ناقص ب قسمة ضرب ب. هذه يا جماعة في الحقيقة واش تساوي؟ تساوي 4 ناقص ب هذه في 1 على في ب. 1 على في ب. هيا كمعلومة هنا الحصر تاع في ب وعندي ديجا. الحصر تاع في ب هو عندي حصر عندك، الحصر الثاني تاع ب عندك، تسمى القى الحصر تاع هادي والحصر تاع هادي 1 على في ب وبعد دير الجداد سحب. هذا ما كان. سي بون. نروح نكملو هذا ونحبسو. لدينا في ب محصورة ما بين ناقص 20 وناقص 6. ما معناه؟ معناتها نقلب ماذا نجد؟ 1 على في ب هذه 1 على ناقص 6 وهذه 1 على ناقص 20. تقدر تقول ناقص 1 على 6 أقل تساوي 1 على في ب أقل تساوي ناقص 1 على 20. نرجع تسالي. صاي. زيد واش درنا؟ الحصر تاع 4 ناقص ب. 4 ناقص ب. هاي المعلومات عندك. هات لي بي مع بعضهم. عندي محصورة ما بين 2 و 4 ب محصورة ما بين ناقص 5 وناقص 3. نتا الهدف تاعك هو إيجاد 4 ناقص ب. بمعنى هذه تضرب في 4 وهذه تضرب في ناقص 1 ومن بعد جمعهم. ما تخدمش كل وحده على حده ما تطولش. هذه هي. هذه قداه 8 وهذه 4 وهذه 4 في 4 16. هنا كضرب في الناقص كما وصيتك بدل البلايص. خلي الاتجاه هكا، خليه كما راهو بعد. هذه 3 هذه 3
هنا عندي ناقص بي، وهنا واش عندي؟ عندي 5. دوكا نجمع بالجمع. ها كي نجمع واش راح نلقى؟ هنا 11، هنا 4 ناقص بي زائد ناقص معناتها ناقص، وهنا 16 زائد 5 تساوي 21. صاي هاي واجدة. أنا راح نسألك هل يمكن الضرب طرف لطرف؟ فهي أجب هل يمكن الضرب طرف لطرف؟ الجواب لا. هنايا هذا سالب وهذا سالب، وشوف هذا هنا هذا موجب وهذا موجب. حنا واش فهمنا في الموضوع هنا؟ كيف فهمناها؟ كي قرينا عليها بها بشروطها، أو قلنا لازم الأطراف يا 4 لازم يكونوا يا موجبين يا سالبين. ما كانش منها تضرب هادو زوج سالبين وهادو زوج موجبين، ما كانش مبرهن زول هكا، لازم الأطراف من نفس الإشارة. كي قريناها حنا سي بون. معناتها هي ترجحهم في كامل سالبين ولا كامل موجبين. هنايا من الأحسن رجحهم كامل موجبين خير، الأطراف كامل موجبين. بمعنى هذه كنت تضرب في ناقص، شوف معايا. كنت ضرب هذه بدي لهم رقم باجي نحل منظم. هذه العلاقة 1 وهذه العلاقة رقم 2. بضرب العلاقة 1 في ناقص 1. ماذا نجد؟ هنا 1 على 20 اكتبها على اليسرى، وهنا 1 على 6 اكتبها على اليمنى، 1 على 6. وهنا الناقص حطها للبسط، ناقص 1 قسمة في بي. تلقى العلاقة معناتها رقم 3. هذه العلاقة رقم 3. دوكا انت هذه اجمعها بالجمع طرف لطرف مع واش؟ مع هذه بالضرب عفوا، بالضرب طرف لطرف مع هذه، وتلقى المطلوب تاعك. بضرب طرف لطرف. زيد اكتب لي هذه تحت هذه خير بحسبان. 11 أقل يساوي 4 ناقص بي أقل يساوي 21. هاي ديال الضرب طرف لطرف. ماذا نجد؟ 11 على 20 أقل يساوي 4 هاي ناقص 1 على في بي مضروبة في 4 ناقص بي أقل يساوي 21 قسمة ماذا؟ قسمة 6. بقى لي الإشكال هذا يا جماعة تاع الناقص، هي زيد طرف الناقص، وما هنا ما بدلناش الناقص في النص، ما بدلناش هذه. بقى لي الإشكال تاع هذه، هاي زيد ضرب في الناقص. كي نضرب في الناقص نضرب في ناقص 1. ماذا نجد؟ هذه ناقص 21 قسمة 6، هذه ناقص 11 قسمة 20، وهذه ختاما 4 ناقص ب قسمة في بي. سي بون. هذه الأسئلة الصعبة والحصر يعني اللي فيها لي بياج. داكور يا جماعة، كتب المعلومات. نلتقي الحصة القادمة في أمان الله. السلام عليكم ورحمة الله.